السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ فتحي. في هذا الفيديو اللي غنخدمو بعض لي كيستيون اللي متعلقين بالشابيتر نيميرو 1 و 2 من المادة ديال ليكونومي اي اورغانيزاسيون ادمينستراتيف دي زونتربريز. هاد لي كيستيون غنشوفوهم من الامتحانات الوطنية ديال الأعوام السابقة. في هذا الفيديو إن شاء الله نشوفو الامتحان الدورة العادية 2016. نبداو على بركة الله. بالنسبة للامتحان الوطني تقريبا كل عام كتكون عنده نفس لا فورم، يعني جوست لا سوسيتي كتبدل. بالنسبه لاباج الاولى كيكونوا فيها دي كونسين، يعني نصائح، كيكونوا فيها لي باغيم ديال لي دو دوسيي ولا لي دو بارتي استراتيجي اي كروسونس اي جيستيون دي ريسورس هيومان اي لا بريزونطاسيون دو لونتربريز. اللي كيهمنا بزاف هو لا بريزونطاسيون دو لونتربريز، حيت بزاف ديال لي كيستيون كنقدروا اننا نلقاو دي ريبونس ديالهم في هاد لا بريزونطاسيون دو لونتربريز، يعني التقديم ديال ديك الشركه اللي غتخدم عليها ليكزامان. نبداو على بركه الله، نمشيو للطرافاي افير. كنصيحه يعني هذه حتى انا كنت ديجا كنخدم بها، يعني ديما قرا السؤال ومشي قلب له على الجواب، هكا غتقدر انك تربح الوقت. بالنسبه للسؤال الاولاني، préciser pour S2M le métier et la mission. Alors لو ميتي قلنا هي لاكتيفيتي دو لونتربريز، هو النشاط اللي كتزاول لونتربريز. غالبا النشاط اللي كتزاول لونتربريز ولا لو ميتي كنلقاوها في لا بريزونطاسيون دو لونتربريز. غنمشيو للبريزونطاسيون دو لونتربريز غنلقاو لاكتيفيتي. فوالا conception, fabrication et commercialisation des cartes de paiement et des solutions monétiques. فوالا هي نفسها اللي غنكتب في الورقه ديالي ديال الاجوبه. Voilà, السؤال الأولاني A. Le métier, conception, fabrication et commercialisation des cartes de paiement et des solutions monétiques. 12. La mission. La mission غنقرا الدوكيمون الأولاني، غنمشي نقرا الدوكيمون الأولاني. فيما لقيت شي حاجة اللي مهمة أولا كنشوفها باللي تقدر تنفعني كنماركيها بالماركور. فوالا أول حاجة اللي شفتها مهمة، S2M propose des prestations couvrant tous les besoins dans le domaine de la monétique. يعني la société S2M كتوفر أو كتقترح des prestations بحال تقريبا نقولوا دي سيرفيس أو الحلول اللي كتشمل كاع لي بوزوان اللي عند لي كليون في لو دومين دو لا مونيتيك. الوغ هادي نقدروا اننا نعتبروها كوم ميسيون. كذلك intégrer une large gamme de produits et services dans ses réponses aux demandes de ses clients. يعني ان لونتربريز شنو كدير؟ كتبروبوزي يعني دي سيرفيس اللي عندهم علاقه بلي بوزوان في الدومين ديال المونيتيك بالنسبه لي كليون اللي كاينين في هذا لو مارشي هذا. اي كذلك انتيغري اون لارج غام دو برودوي اي سيرفيس، يعني كتدخل واحد مجموعه ديال لي برودوي و لي سيرفيس باش ساتيسفي ولا تريبون تجاوب ريبونس او دوموند دي كليون. ندوزو للسؤال الثاني، énumérer 3 caractéristiques de l'offre de S2M. يعني قالك ذكر 3 ديال المواصفات الكاركتيرستيك او الخصائص د l'offre ديال هاد لونتربريز. فوالا كنلقاوها هنا. l'offre S2M est fiable, flexible et innovante. fiable يعني موثوق، يعني دوك لي سيرفيس او لي برودوي اللي كتقترح في لو مارشي يعني موثوقين، ماشي دي برودوي دو موفيز كاليتي. فليكسيبل يعني مرن يعني كيقدر انه يتادابتا مع جميع الخصائص او جميع الحالات ديال لو مارشي. اي انوفونت يعني لوفر ديال S2M متنوع، ما كيقتصرش غير على حاجه واحده. La réponse 3 caractéristiques de l'offre de S2M: fiable, flexible et innovante. Nous la troisième question. Ressortir des documents 1 et 2 3 forces de S2M. شنو قلنا لي فورس؟ لي فورس هما نقاط القوه اللي كيخليو لونتربريز انها تكون قويه في لو مارشي. الوغ كيف ما ذكروا لنا في السؤال نمشيو للدوكيمون الاولاني والدوكيمون الثاني، منه غنستخرجوا 3 فورس. الوغ الدوكيمون الاولاني لا فورس اللي نقدر انني نستخرجها من هنايا هي اون لارج غام دو برودوي. لونتربريز
عندها اون لارج غام دو برودوي، ما عندهاش برودوي واحد، عندها بزاف ديال لي برودوي وبزاف ديال لي سيرفيس، لارج غام دو برودوي اي سيرفيس. وما حد لونتربريز عندها بزاف ديال لي برودوي وبزاف ديال لي سيرفيس، الوغ يعني المبيعات ما كتكونش مقتصره غير على برودوي واحد، يعني حتى لا قدر الله واحد البرودوي ما بقاش كيتباع راه عندها دي برودوي وحدين اخرين، عندها دي سيرفيس. الوغ يعني هاد الامور كتقدر انها تزيد لونتربريز لا فورس ديالها. كذلك عندنا لينوفاسيون، لونتربريز اللي كدير التنوع ماشي هي لونتربريز اللي ما كديرش التنوع. الوغ لينوفاسيون غيخلي لونتربريز تكون اون اونتربريز فورت. كذلك عندي population jeune, majoritairement des ingénieurs formés sur les dernières technologies de l'information. Alors بالنسبه لا كيستيون اللي غنكتب في الورقه ديال التحرير ديالي، عندي 3 forces de S2M: large gamme de produits, innovation, 4 jeunes, majoritairement des ingénieurs formés sur les dernières techniques de l'information. يعني les cadres اللي خدامين في لونتربريز ولا الاطر اللي خدامين في لونتربريز اولا جون، يعني مازالين صغار. الانسان ملي كيكون جون كتكون عنده واحد الطاقه ديال الخدمه، ماشي بحال الانسان اللي كبر عليه يتقاعد. ماجوريتيرمون دي انجينيور، الغالبيه ديالهم سوسون دي انجينيور مهندسين فورمي سور لي ديرنيير تكنيك دو لانفورماسيون، يعني ملي داروا لهم لا فورماسيون داروها لهم انطلاقا من اخر ما كاين في لا تكنولوجي والانفورماسيون. ندوزو دابا للسؤال الرابع: compléter à partir des documents 3 et 4 l'annexe numéro 1. alors l'annexe numéro 1 شنو هو بعدا لي زانيكس؟ لي زانيكس هما مجموعه ديال لي طابلو كيتعطاو في ليكزامان ناسيونال، كتعمرهم. ملي كتعمرهم كتدفعهم مع الورقه ديال التحرير. فوالا à compléter et à rendre avec la copie، يعني كتعمرهم وكترجعهم مع الورقه ديال التحرير. الوغ عندنا لانكس الاولاني اولا الطابلو الاولاني شنو فيه؟ عطينا دي بروبوزيسيون يعني اقتراحات، وانت كتقول واش opportunité اولا menace، يعني كدير علامه سوا في opportunité سوا في menace وكتقول علاش. لا جوستيفيكاسيون عندي ديفلوبمون دي او كوميرس، يعني الاو كوميرس بعدا شنو هو؟ الاو كوميرس هو التجاره الالكترونيه. قال لك اسيدي لو ديفلوبمون دي او كوميرس يعني التطور ديال التجاره الالكترونيه. بيان سور غيكون opportunité ماشي menace. علاش؟ La justification: le développement du commerce électronique va augmenter le chiffre d'affaires de S2M à travers l'offre de solutions de paiement électronique. يعني une fois واحد القضيه اولا واحد العنصر اولا واحد المجال في السوق يعني غيوقع له واحد لو ديفلوبمون، اون فوا لونتربريز خاصها تزيد لوفر ديالها، يعني خاصها تزيد العرض ديالها. علاش؟ حيت الناس ملي غيلقاو شي حاجه اللي وقعت لها واحد شونجمون فيغ لو ميو، يعني واحد الحاجه كانت موين رجعت مزيانه، الوغ لا دوموند غتزاد. شنو غيوقع لا دوموند؟ يعني لا دوموند ديال الناس غتزاد، يعني كاع الناس غيوليو يطلبوا ديك القضيه، غيوليو يطلبوا ديك الخدمه، غيوليو يطلبوا ديك لو برودوي، حيت ولا ان برودوي اللي هو ديفلوبي. وبالتالي اون فوا لا دوموند غتزاد، هذاك لوفر هذاك العرض اللي كانت دايره لونتربريز اولا اللي كانت موجوده لونتربريز في السوق راه غيتباع. اون فوا غيتباع لو شيفر دافير غيتزاد، va augmenter، يعني لو شيفر دافير د لونتربريز غيتزاد، يعني المبيعات ديال الشركه غيتزادوا. ندوزو la proposition الثانيه: le secteur de paiement électronique se caractérise par des évolutions technologiques très rapides. قال لك القطاع ديال البايمون الكترونيك اولا يعني الخلاص الالكتروني باش كيمتاز دي زيفوليسيون تكنولوجيك تري رابيد، يعني كيوقعوا فيه دي شونجمون تكنولوجيك، تغيرات تكنولوجيه تري رابيد، ما كيبقاش يعني في واحد ليطا واحد المده دغيا كيتبدل. الوغ هادي راه مناس، يعني خطر بالنسبه للونتربريز. علاش؟ لا جوستيفيكاسيون: le développement de nouvelles technologies pourrait rendre les services de S2M non compétitifs à cause de la concurrence. حيت يمكن لي كونكورون ديالي المنافسين ديالي في السوق يكونوا كيخدموا ديك لا تكنولوجي احسن مني، وبالتالي انا الا كنت باغ اكزومبل كليان
فين غنمشي لونتربريز اللي كتقدم واحد لو برودوي ولا واحد لو سيرفيس بواحد لا ميثود اولا بواحد الشكل اللي كومبيتيتيف، اللي مزيان، اللي يقدر انه يوالمني، وبالتالي راه menace pour l'entreprise. La perception du Maroc comme un pays à faible vocation technologique. يعني المغرب كيتعتبر كوم واحد الدولة اللي لا تكنولوجي فيها ضعيفة. Alors هذه menace pour l'entreprise. Cette étiquette rend difficile la pénétration de nouveaux marchés. يعني هاد الوضعيه هذه اولا هاد لا كاركتيرستيك اللي كيتميز بها المغرب غتخلي ان لونتربريز صعب عليها تدخل لي مارشي وحدين اخرين. يعني صعيب لو برودوي ديالها يكون موثوق في دي مارشي اترونجي ماشي لو مارشي ماروكان، حيت قلنا لوفر ديال المارشي ماروكان راه فيابل وفليكسيبل اي انوفون، ولكن على الصعيد العالمي يقدر ما يكونش هكذا، حيت المغرب معروف ان لا تكنولوجي فيه ضعيفه. يعني هادشي اللي قالوا لنا هنا في الدوكيمون، وبالتالي غتكون كوم موناس يعني خطر. يعني حتى الا بغيت انني نطور المجال ديالي ولا نطور لونتربريز ديالي ونمشي على برا، راه نقدر داك لو مارشي ما يقبلنيش. ندوز دابا لاخر بروبوزيسيون. La société effectue actuellement plus de 95% de ses importations en euros et en dollars. يعني كاع الواردات اللي كدير لونتربريز كتخلصهم 95% بالورو وبالدولار. يعني الواردات اي حاجه كنستوردها من على برا، حيت انا كندير دي كارت الكترونيك راه كنستورد مواد اوليه دي ماتيير بروميير من على برا. هاد لي ماتيير بروميير اللي كنجيبهم من على برا باش ننتج هاد لي كارت دو بايمون، كيفاش كنخلصهم بالورو وبالدولار. هادي ماشي اوبورتونيتي، هادي موناس. علاش خطر؟ حيت لا جوستيفيكاسيون S2M s'expose au risque de volatilité du taux de change vers la hausse. حيت يمكن يعني الثمن ديال الدولار او الثمن ديال اليورو يقدر يطلع، يقدر يتزاد، وبالتالي غنكون خلصت ديك لي ماتيير بروميير اللي شريت خلصتهم بواحد الثمن غالي. سوا غتكون عندي لا مارج دو بينيفيس ضعيفه، يعني سوا يكون الهامش ديال الربح ديالي ضعيف الا خليت نفس الثمن ديال البيع، سوا غنزيد في الثمن ديال البيع ولي كليون ديالي ما غيبقاوش عندي كيف ما كانوا قبل. يعني من هنا كنستنتجوا انها من. ندوزو دابا للسؤال رقم 10 اللي طالبين منا اننا calculer le taux de variation du chiffre d'affaires global de S2M entre 2014 et 2015. Expliquez cette variation. Alors بالنسبة ل 2014 عندي الفونت دو بيان اي سيرفيس شحال اللي دخلت منهم 169.4 مليون دو درهم، اي فونت دو ماتيريال 19.9 مليون دو درهم. Alors, le chiffre d'affaires global غيكون 189.3. الجمع بيناتهم بجوج، الشيفر دافير ديال الفونت دو بيان سيرفيس والشيفر دافير ديال الفونت دو ماتيريال غيعطيني الشيفر دافير جلوبال اللي هو 189.3. هذا 2014. بالنسبة ل 2015 عندي الفونت دو بيان سيرفيس 157.7 وعندي الفونت دو ماتيريال 10.7، وبالتالي الشيفر دافير جلوبال غيكون 186.4. الوغ بالنسبه لو طو دو فارياسيون شنو قلنا كيساوي؟ كنشدو الفاريابل يعني المتغير اللي عندي في لاني ان كنقصو منه الفاريابل اللي عندي في لاني ان موان 1 كنقسموه على الفاريابل اللي عندي في ان موان 1 كنضربو في 100 حيت لو طو. الوغ الفاريابل اللي عندي هو لو شيفر دافير، يعني لو شيفر دافير اللي عندي في 2015 كان 186.4 ناقص 189.3 اللي هو لو شيفر دافير د 2014 على لو شيفر دافير د 2014 189.3 في 100 غيعطي لي ناقص 1.53%. بالنسبه ب طلبوا منا ليكسبليكاسيون.
Alors, le chiffre d'affaires global de S2M a connu une diminution de 1,53%. ما كنقولش diminution ديال ناقص 1.53%، حيت الا درت الناقص مع هذا الناقص ديال diminution غتولي لنا زائد. Attention. Alors, en 2015 par rapport à 2014, à cause de la chute des ventes de matériel de 9.2 مليون درهم، حيت هاد لي ماتيريال اللي كنت بعت في 2014 ب 19.9 مليون درهم، في 2015 بعتهم غير ب 10.7 مليون درهم. يعني وقع واحد لاشيت، وقع واحد النقص في المبيعات، وبالتالي هذا النقص ديال لي ماتيريال غيأثر لي على لو شيفر دافير جلوبال. واخا لي فون دو بيان اي سيرفيس تزادوا، ولكن هادو نقصوا بزاف، هادو تزادوا غير ب6 ديال المليون، وهادو نقصوا ب9 ديال المليون، وبالتالي غيكون عندي النقص ديال 3 المليون هو اللي غيبان ليا هنا في لو شيفر دافير جلوبال. الوغ هذا هو سوليسيون دي كيسيون اللي متعلقين بالشابيتر 1 و 2 من ليكزامان ديال 2016. ندوزو دابا ونشوفو لي ميم كيسيون اللي عندهم علاقه بالشابيتر 1 و 2 من ليكونومي اي اورغانيزاسيون ادمينستراتيف دي زونتربريز، ولكن هاد المره من الامتحان البكالوريا الدوره العاديه 2014. كذلك كيف ما قلت لكم لاباج الاولى غالبا كتكون ديال لي كونسين الباغيم اي لا بريزونطاسيون دو لونتربريز اللي مهمه بزاف. كيف العاده ندوزو للسؤال مباشره. بريسيزي بور لوريال ماروك ا لو ميتيي ب لا ميسيون. لو ميتيي قلنا غالبا كنلقاوها في لا بريزونطاسيون دو لونتربريز. الا مشينا لا بريزونطاسيون دو لونتربريز غنلقاو اكتيفيتي هي النشاط الاقتصادي، اكتيفيتي هو النشاط اللي كتزاول لونتربريز. الوغ هي le métier de l'entreprise, commercialisation de produits cosmétiques et capillaires. Alors, الورقة ديالكم ديال التحرير غتكتب le métier de L'Oréal de point commercialisation des produits cosmétiques et capillaires. La mission كذلك غالبا غتلقاها في الدوكيمون الاولاني، تما كتبدا تقرا لي دوكيمون وكتبدا تماركي او تسطر على كاع الامور اللي كتلقاها او اللي كتشوفها كامور اساسيه او ضروريه وغتحتاجها في لي ريبونس ديالك. هنا من الامور الاساسيه اللي لقيت لوريال ماروك vous offrir le meilleur de la cosmétique aux femmes et aux hommes. يعني لوريال ماروك كتقدم يعني دي ميور كوسميتيك aux femmes et aux hommes. الوغ هادي راه ميسيون. كذلك عندي لوريال ماروك innove pour répondre aux aspirations des consommateurs. يعني لوريال ماروك كدير لينوفاسيون علاش؟ باش توفر لي كونسوماتور ديالها داكشي اللي باغي. الوغ هاد جوج راهم دي ميسيون هما اللي غنكتب في الورقه ديال التحرير. offrir le meilleur de la cosmétique aux femmes et aux hommes et innover pour répondre aux aspirations des consommateurs. ندوزو للسؤال الثاني. repérer deux facteurs clés de succès de L'Oréal Maroc. alors من بين الامور اللي كنا ديجا هضرنا عليها في الدرس على لي فاكتور كلي دو سوكسي، وهو كنلقاو ليكسبيريونس. هاد ليكسبيريونس راه كاينه هنا في لا بريزونطاسيون دو لونتربريز. 70 سنه دو بريزونس او ماروك، 70 سنه ديال الحضور في المغرب. 70 سنه ديال الحضور راه ماشي غير اكسبيريونس وصافي، راه فايته الاكسبيريونس. الوغ هاد 70 سنه ديال الحضور في المغرب راه بحد ذاتها راه واحد عامل من العوامل اللي خلات ان لوريال تنجح. يعني راه غنكتبها في الورقه. دو فاكتور كلي دو سوكسي دو لوريال ماروك. عندي اكسبيريونس كدير له 70 سنه ديال الحضور، يعني 70 ans de présence au Maroc. désolé. alors كذلك عندي لينوفاسيون تجديد، حيت كيف ما قرينا في الدوكيمون الاولاني راه لوريال ماروك كدير دي زينوفاسيون، وكاينه هنا حتى في لا ميسيون يعني innover pour répondre aux aspirations des consommateurs. هاد لينوفاسيون هادي ولا هاد التجديد هذا راه حتى هو كيتعتبر عامل من العوامل اللي خلات ان لوريال تنجح. troisième question عندي dégager pour L'Oréal Maroc une finalité économique une finalité sociétale. غنمشيو للنص. اون فوا غتقرا الدوكيمون غيبقاو يبانوا لك، خاصك تماركيهم.
من الافضل تماركيهم باش ما تضيعش الوقت. عندي هنا conquérir de nouveaux clients، يعني لونتربريز خاصها تقلب او كتقلب على دي نوفو كليون، يعني على زبناء جدد. هذه راه فيناليتي، يعني غايه لونتربريز راه باغا تقلب على يعني زبناء جدد، وبالتالي هذه راه داخله في لاكتيفيتي د لونتربريز. مادام كتقلب على لو كليون، علاش كتقلب على لو كليون؟ كتقلب عليه باش تبيع لها دي برودوي ديال لونتربريز، وبالتالي داخله في المجال الاقتصادي، فيناليتي ايكونوميك. عندي كذلك réduire son empreinte environnementale. هاد l'environnement فاش كتفكركم في la protection de l'environnement، يعني لونتربريز كتحافظ على البيئة، وبالتالي في لا ريبونس ديالي غنكتبهم بجوج. Voilà une finalité économique, conquérir de nouveaux clients. Une finalité sociétale, عندي réduire son empreinte environnementale. تقدر تزيد لكم protection de l'environnement، يعني كتبين للمصحح بلي راك فاهم شنو هي ديك la réduction de l'empreinte environnementale. Quatrième question, relever une menace à laquelle doit faire face L'Oréal Maroc pour le marché marocain. يعني قلنا نستخرجوا واحد menace خطر اللي غتواجهو l'entreprise L'Oréal Maroc في le marché marocain. هنا crise de la consommation sur le marché de la beauté، يعني أزمة في الاستهلاك في السوق ديال التجميل المغربي. يعني ملي غتوقع أزمة شنو غيوقع؟ لا دوموند على لي برودوي ديال لونتربريز، لا دوموند غتنقص. الا نقصت لا دوموند البيع ديالي غينقص، راه لو شيفر دافير ديالك غينقص، وبالتالي راه كتشكل خطر على لونتربريز. ندوز calculer pour L'Oréal Maroc le taux de variation du chiffre d'affaires en 2012 par rapport à 2011. هنا في الدوكيمون 6 والاخير من الدوسي الاول غنلقى le chiffre d'affaires. Un chiffre d'affaires en 2012 de quelques 500 millions de dirhams contre 416 millions de dirhams en 2011. Alors بالنسبة للكالكول du taux de variation شنو قلنا؟ le taux de variation اش كيساوي ليا داك الفاريابل اللي عندي في لاني ان، يعني داك المتغير اللي عندي في لاني ان اللي هو لو شيفر دافير في 2012 عندي 500 مليون درهم، ناقص لو شيفر دافير اللي عندي في 2011 416 مليون درهم، على لو شيفر دافير اللي عندي في لاني اللي قبل اللي هي 2011 416 مليون درهم فوا 100، حيت لو 20.19%. دوزيامون طلبوا مني انني نعطي كومونتير ليكتور. Le chiffre d'affaires de L'Oréal Maroc a augmenté de 20,19% entre la période 2011 et 2012. Voilà كنكون جاوبت على لي كيسيون اللي متعلقين بشابيتر 1 و 2 من الماده ديال ليكونومي اي اورغانيزاسيون ادمينستراتيف دي زونتربريز. كان معكم الاستاذ فتحي. على فيديو بروشان ان شاء الله.